السلام عليكم. في الفيديوز اللي رسمناها اليوم في شوية تعديلات على سماكات الدرج نفسه القائم والنائم واللاندنج نفسه. بدنا نشوف السمكات نتأكد منها. خلينا نبدأ. نروح على الليفل رقم 1. هون السكشن هذا بدنا نتأكد من السكشن نفسه. تمام. أوكي. المستويات صحيحة والمناسيب صحيحة 100%. عدد الدرجات صحيحة، بس إحنا بدنا نسوي شوية تعديلات. يعني هذا مثلا ممكن نسويها مثلا قائمة هيك مثلا، نتأكد من سماكة اللاندنج نفسه اللي هو الكارتريج نفسه. هذا هيك تأكد. 20 سنتي صحيح، بس إحنا بدنا نزود السماكة هاي، خليها 20 أفضل. هاي وهاي، هذه وهذه، هذه وهذه وهذه. يعني كل اللاندنج بدنا نعدله ل 20 سنتي. طيب نروح على الإيديت تايب. نروح على اللاندنج تايب، تقول له السماكة خليها 20. زين. اوكي. تأكد. صحيح. طيب احنا بدنا نعمل هذا ال الجدار، خليه قائم مش مائل بالطريقة هذه. يعني الرايزر نفسه قائم، نخليه مستقيم على 90 درجة. نكبس عليه. طبعا هو حيغير لكل الدرج، لأنه احنا رسمنا الدرجة من الطابق الأول للثالث، اعتبره كأنه جزء واحد. بديت روح على النويز اللي هون اندر سايد سيرفيس، بنقول له ستيب. عفوا ستيب. نروح على النويز لينث اللي 0 مثلا. رايزر سلانتد كله عدله نفس الطريقة. في عندنا هون شغلة كمان، عندنا اللاندنج تحتاني بدنا نعدلها. نوع الليفل رقم 1 احنا اخترناه، بنقول له edit stair. عفوا هذه الستير. convert to sketch، يعني احنا عشان نعدل لازم نروح على السكتش، نكبس على هذه. اوكي. edit sketch. نروح على الليفل رقم 1 structural plan رقم 1. ايوه هيك بنعدل، نقول extend. اوكي. اوكي. السكشن كمان مرة، فهيك معنا ضبط السكشن. الله يعطيكم العافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.